ما شاء الله ما شاء الله، منورين. خاب بس جو اهلك مهاوي علستيني. لا رزاق بالعكس، احنا نحبك على محبة ياسر وليدي. تدوي عمرك خاله. حبيبي ما عفتك، بس باوع باوع بشرفك، باع الجمال والأناقة والوسامة، ما أقدر أشيل عيني منه. حبيبي أنت أخوي. منو؟ التوأم مالتي. شكرا. هاي التوم مالتي، التوم يعني أمي جابتنا سوية للدنيا. هذا؟ ايش بك؟ التوأم. وروح ابوي اليوم بالليل تروح توخر المكياج واديك الحلاق مالتي. اذا شبهي وسنونك مكسرة لا اطلق. رزاق لك مواطن على المدفون. دقعد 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 اثقال، اطلع على المدفون لا تسوي لنا مشاكل بابا. طلع على المدفون خاله، عيب. شفتي شلون تجاوز؟ ما طلع على المدفون. لا عدوان ايش ضام عليك سوالف. ها ياسر فد لا تخوني. شوف هاي ام اللي تخوني، دقوما عاد سوينا لقمة. خاله ممكن سؤال؟ تفضل يمه. هاي بنتك؟ هاي اختك؟ اي اختي. شنو انت ما تعشيهم؟ يا صدق كذا. ايش كل بعدك؟ بعد ما وصيك على اخويا، دير بالك عليه. لا حبيبتي ايش عندي غيره، تعرفين بي انا احبه وهو يحبني، حتى ما خفت من عيون الناس ودقيت هاي العين. اي احسن حبيبتي، الله يخليكم لبعض ان شاء الله. حبيبتي اقول لك انت شو اخبارك ويا رزاق؟ شلون وياك؟ رزاق حبيبي اموت عليه. رزاق ايش قد اكرهك يا ربي، اموت منك، اعرفك انت شنو. عيني رزاق. يا حبيبتي خاله قولي. فدوى القلب، تقوم شغل لنا شيء حلو نشوفه بالتلفزيون. ها؟ إيه؟ تأمر تأمرين. تلفزيون. لا لا حبيبي تلفزيون شنو؟ الريموت وين؟ هسه كنا على تليفون. اي اي ما تريجي ماكو. دقوم عادل خاطري اني خاطري. خاله تليفوني مكسور وشوية يعني. اعطيني تليفونك. لا تليفوني ما ابي شحن، الشحن صفر عندي. دقوم يا عيني قوم. حتى بهاي ضم الفلوس. خاله شوية كنكي. قوم خاله قوم. كان تبل 25 يمشيك شوية. يلا يلا قوم رزاق قوم حبيبي يلا. ايش بيش؟ اي يلا خلينا نشوف فيلم. عم عندي تليفونات مهمة. اوهو يلا يا ابني قوم عاد. اكلوا اكلوا وجوهكم صفر، اكلوا اكلوا. يلا فرجي. اريدك مني تسمع كلمة، لك رزاق هذا ابو الزيت صاحبك شلون يبيع زيت؟ شايفه مرتين وياك. ابو طارات جيب لاند شلون تفحيط اولي. لا لا شايفه عندي هنا. فين رقمه؟ لا لا لا. يبو شكو شنو هاي الصورة؟ جمعة مباركة.